الاسعار هتزيد، فده ظروف اقتصاديه صعبه، ده حاطط العميل جوه ظروف نفسيه عامله ازاي بقى؟ جدا، فعشان كده هو مخنوق وتعبان. نقطه كمان ان ظروف الشغل بتاعته صعبه. يعني ايه ظروف الشغل؟ مين فينا يا جماعه دلوقتي ما بيشتغلش ساعات اطول من اللي كان شغالها قبل كده؟ حد خد باله؟ كلنا يا جماعه بنعمل ايه؟ بنشتغل اكتر. حتى اللي ما اشتغلش ساعات اكتر بقى بيعمل ايه؟ بقى بيشتغل مركز جامد في شغله عشان ينجز شغله ايه؟ بسرعه. ليه؟ لان لو ما عملش كده الشركه بتاعته هتمشيه وتجيب واحد يشيل شغل ثلاثه. صح ولا انا غلطان؟ فكلنا ايه؟ مضغوط علينا في الوقت، فده اللي بيخلي العملاء تعمل ايه بسرعه؟ تقفل عليك. وقت المكالمات دلوقتي بقى اقصر نص المكالمات اللي كانت بتتعمل من سنتين، نص الوقت. يعني اللي كان بيقعد معايا ساعه على التليفون دلوقتي بيعمل ايه؟ 30 دقيقه. اللي كان بيقعد معايا 45 دقيقه بقى 22 دقيقه. فاهمين قصدي يا جماعه؟ الساعه الوقت بيحصل له ايه؟ بيقصر. العميل دلوقتي نفسه بقى قصير، فده بيخليه يعمل ايه؟ يجي يحضر ميتنجز مثلا؟ لا. عشان كده عدد الناس اللي بتيجي ميتنجز يحصل له ايه؟ بيقل. الناس اللي بتطلب منك مواعيد وبتيجي في المواعيد بتقل. خلاص. الناس اللي بتقرا البرزنتيشن انت بعته على الواتساب بيقل. كل ده بيقل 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 بيقل.